أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله